السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. جبت لكم اروع سلطة، سلطة المقارون خفيفة مع السخانة هذه، ديروا بها حالة مع العائلة تاعكم، و surtout اللي خدامين ويدخلوا retard للدار، ديروها ما تندموش، بنينة بزاف ولا اروع تاع الصيف. هنا عندي paquet مقارون، deux boîtes تاع thon، تحبوا ديروا thon، باطا، كل واحد والمقدور تاعو. عندي هنا ال maïs وال pâté. voilà هنا نوري لكم المنظر، تحويسه صغيرة خفيفة تنحي على الخاطر، ونعاودو نولو للطياب. هنا درت الماء يسخن، دوك نديرلو الملح وشوية زيت. voilà وهنا راهو خلاص راهو بدا يغلي. دوك نرمي المقارون. مقارون تحبوه هكذا، تحبوه صغير، تحبوه الروسول هذاك، كاين تاع بابيون تاني بنين. كل واحد ومقدوره وش عندكم في البيت. voilà نخلط ونخلي، ومن شغل نقعد نعسو، ما نخليش يطيب لي بزاف. نروحو parce que يتعجن لي، نروحو المايونيز. درت صوص ما درتهاش ثقيلة. عندي هنا شوية معدنوس، حبه بيض، شوية زيت والملح bien sûr، حبه فرماج. voilà ونطلع بال bras. دوك تشوفوا القوام تاعها، ما حبيتهاش ثقيلة. دوك تشوفوا القوام تاعها. voilà هنا نزيد لها شوية برك، واحد 2 minutes هكاك. نتوقف. وهنايا كان طابلي المقارون تاعي، كيما قلت لكم ما طيبوهش مليح مليح باش ما يتعجن لكمش. وبعد ما طاب صفيته وزدت غسلته بالماء بارد وخليته يقطر مليح في الكسكاس. هنا فرغت ال pâté تاعي، الزيتون effilé على حسب واش عندكم في البيت، تقدروا الجلبانه، تقدروا ال maïs. ونجيب المقارون تاعي. voilà وندير فوقها بطاطا. الا درتو paquet مقارون ديرو deux boîtes، وإلا درتو نص paquet ديرو باطا برك. وها هي المايونيز تاعي، sauce mayonnaise، جات ولا اروع. نتمنى تجربوها وما تندموش عليها. ما تنسونيش في التعليقات، في les j'aime وال partage ما بين العائلة ان شاء الله. Voilà. ونقدموها في صحن تقديم. ما ليا غير نقول لكم في فيديو اخر وصفه جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.